مساء الخير أو صباح الخير على حسب الطريقة اللي بيسمعوا في الفيديو. النهاردة طبعا معانا باريزة قوة اللي هي بتاعة الغسالة، هنركبها في الحمام. الباريزة لازم يركب عليها مفتاح عشان المية طبعا لما تغسل الحمام ولا السيراميك فيبقى عليها مفتاح أحسن عشان تفصل الباريزة لما تغسل مية وتبقى الفيش بتاع الغسالة، يعني الفيش بتاع الغسالة تبقى ثابتة وتشغل وتطفي بالمفتاح، مفتاح تحكم. طبعا هحط الأرض في الباريزة والمفتاح طبعا زي ما حضراتكم عارفين الكهرباء تحط لها المفتاح والباريزة تحولها الأرضي، وهناخد سلكة من المفتاح على الباريزة اللي هي الكهرباء، يبقى كده الباريزة ما بتشتغلش غير لما تشغل المفتاح. هناخد من حرف ال واحد تطلع منه الكهرباء، هنحطها في ال في الباريزة، وحرف الام طبعا اللي في الباريزة راكب فيها الأرضي، وحرف ال اللي في المفتاح ال مش ال واحد ال راكب في الكهرباء، ال واحد طلع منه فردة رايح على ال اللي في الباريزة. يعني فكرة بسيطة. الباريزة دي اسمها باريزة قوة، تركب بالغسالة وليها مفتاح تحكم. طبعا دي كده خلصت. هما طبعا سلك أرضي سلك كهرباء، السلك الكهرباء هتركب في المفتاح والأرضي تركب في الباريزة الحرف الإن. هناخد سلكة من المفتاح على الباريزة نحطها في الكهرباء في الباريزة، بس كده خلصت. طبعا ركب المسامير. دي اسمها باريزة قوة ورا، تحط فيها الفيشة بتاعت الباريزة بتاعت الغسالة، ما تطلعش الفيشة، المفتاح ده تشغله وتطفيه من يعني الباريزة تشغلها وتطفيها بالمفتاح. بس كده خلصت كده مسامير كده. لو انت أول مرة تدخل على القناة متنساش تعمل اشتراك في القناة سبسكرايب. طبعا كده ركبناها هنجربها نشوف الكهرباء، طبعا ما بتشتغلش غير لما تشغل المفتاح. هنحط في التانية اللي هي الكهرباء، الفردة التانية هي كهرباء، دي أرضي إن شاء الله نور. لكن لو حطيت في الكهرباء نور وطفى، شوف كده تمام. متنساش تعمل اشتراك ولايك للفيديو، اشتراك في القناة. شكرا.